ملي تحرك صاحبها من حداها بالزربه، بدلات بلايص الكيسان بجوج ودارت راسها بحال الا ما وقع والو. ملي رجع الراجل وجلس، لاحظ شي حاجة ماشي هي هذيك. بقى كيشوف المشروب في الكاس كيتحرك في البلاصه، عرف بلي شي حاجة ماشي طبيعيه، عرف بلي صاحبته ماشي عمية كما كتقول. بقى كيزيد ليها السكر في القهوة وحاضي الملامح ديال الوجه ديالها، ربما تبان عليها شي réaction. بقى كيتفرج فيها كتشرب القهوة عادي بلا ما تبان عليها حتى ردة فعل، عينيها كانت خاوية بحال الا بصح النيت ما كتشوفش. ولكن الراجل بقى شاك ومازال ما حط سلاحو. من بعد وهو كيعاونها باش تحرك شي حوايج، عاونها تدخل الكوزينة وحل القفل اللي كان مصدي وصاحبته كتشوف فيه. كان خاصها تحل الفريغو كيما طلب منها، واخا كانت موجده راسها لهاد اللحظة الا انها تصدمات. لداخل كانت تما جثة مجمده بحال شي تمثال ديال الثلج. ملي شاف الراجل هاد المشهد فهم كل شيء. البنت بالخلعه هربات لجهة الباب، ولكن تبعها وشدها وقنتها للحيط. في هذه اللحظة بان الوجه الحقيقي ديالو. باش يخليها تبقى عايشه معاه، قرر يضرب ليها شوكه فيها مادة باش تعمى. like و subscribe.